السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين ويجعل أيامكم كلها سعادة وراحة بال. فيديو النهاردة مميز جدا. هنعمل مع بعض أول تجهيزات للشهر الكريم. هنعمل مربى البرتقال بنكهة وطعم مميز جدا. هتعرفي كل المعلومات والتفاصيل اللي تخليكي تعملي أحلى مربى هتاكليها في حياتك، وهقولك على سر لونها وقوامها بدون أي إضافات أو ألوان صناعية، وسر تسويتها المظبوطة، وإزاي تخزنيها لشهور أو سنة. تابع الفيديو الآخر لأن كل دقيقة فيها معلومة مهمة جدا لنجاح المربى. ياريت لايك واشتراك في القناة ونسمي الله ونبدأ. معايا 3 كيلو من البرتقان. النوع اللي أنا مستخدماه برتقان بسرة، وده أفضل نوع تعملي بيه المربى. هنغسله كويس جدا وبعد كده هننشفه بفوطة نظيفة وبالمبشرة، ونبدأ ناخد القشرة الناعمة الخارجية للبرتقانة. ما تاخديش الطبقة البيضة اللي تحت لأنها هتمرر معاك المربى جدا. عايزة أقولك هنا ان قشر البرتقال ده كنز من الكنوز اللي ربنا اداها لنا، وله فوائد كمان رهيبه جدا. اوعي تستغنى عنه، وهقولك عليها واحنا شغالين في الوصفه. ودي كميه القشر اللي اخدناها من ال3 كيلو برتقال، يعني حوالي 120 جرام. وعلشان نتخلص من المراره اللي موجوده في قشر البرتقال، في ناس بتنقعه في ميه ليوم او يومين وتغير عليه الميه كل شويه. بصراحه دي طريقه ممله جدا وبتاخد وقت طويل. انا بقى هقولك على طريقتي السهله السريعه البسيطه. مش محتاجين لكل الغلبة دي. في كسرولة أو أي حل عندك هنحط بشر البرتقال وهنضيف عليه حوالي كوبايتين من المية، وهنرفعه على النار. والنار بتكون عالية في الأول، وأول ما يبدأ في الغليان هدي عليه النار خالص علشان ما يفرش منك. هنسيبه على النار حوالي 5 دقايق ل7 دقايق لحد ما تحسي إن لونه غير شوية، وكمان نزل أي مرارة موجودة فيه. وبعد كده بالمصفى وهنصفيه من المية بتاعته، والمية دي بتكون مرة جدا، بس اوعي ترميها. هقولك هنعمل بيها ايه في اخر الفيديو. وبعد ما بنصفيه من المية كويس جدا هنسيبه على جنب ونشوف الخطوة اللي بعد كده. انا عارفة ان كل الامارات طبعا بيعرفوا يقشروا البرتقال، بس انا حبيت اجيب لكم طريقتين سهلين للتقشير من غير ما تسيبلي اي قشرة بيضة خالص على البرتقانة، لان الطبقة البيضة وجودها هيكون سبب لمرارة المربى معاكي، ودي حاجة مش مرغوبة تماما. بصي بقى يا ست البنات، وانت بتشوفي الطريقة الحلوة دي للتقشير هقولك على فوائد قشر البرتقال. بس في الاول كده حطي لايك من ايديك الحلوين، ولو اول مرة تشوفي قناتي شرفني وجودك فيها، وشيروا الفيديو على قد ما تقدروا علشان الكل يستفاد. نرجع بقى لموضوعنا. من فوائد قشر البرتقال بيساعد في انقاص الوزن، خصوصا لو كنت بتعملي رجيم، وبيقلل من خطر السرطانات لا قدر الله، لان فيه مضاد اكسده وفيتامين سي عالي جدا. بيعزز كمان من صحة الرئة، مفيد جدا لمرضى السكر، وبيقوي البصر جدا، وبيحسن كمان من عملية الهضم لأن فيه ألياف كتير جدا بتساعد على راحة المعدة والأمعاء، وكمان بيكافح الالتهابات وبيعالجها، وبيحسن البشرة جدا، وبيعمل كمان على تفتيحها. يعني لو قعدت من هنا لبكرة وقلتلك على كل فوائده مش هتخلص. اللهم بارك. كل حاجة في البرتقال بنستفاد منها، مش بس فصوص البرتقال، لا ده كمان القشر والمية اللي بتنزله أثناء السلق، وهنعرف ده مع بعض. وزي ما احنا عارفين ان البرتقال انواع، في البرتقال البلدي وفي كمان ابو سرة وفيه السكري. افضل نوع تعملي منه المربى بصراحة هو البرتقال ابو سرة، بتكون نكهته حلوة جدا. وما تيجي تجيبيه او تشتريه يعني، هاتي قشرتها ناعمة ولونها يكون زاهي، يعني مدي كده على لون برتقاني شوية، ما تجيبيش الصفرة اللي لونها باهت. وفي ناس بتحب تعمل المربى من البرتقال البلدي، مفيش اي مشكلة خالص، بس بعد ما بتقشريه لازم تشيلي البذر اللي جواه علشان ما يمررش معاك المربى منك. تمام. وطبعا بتختلف كمية السكر اللي بنضيفها، وهنعرف كل ده مع بعض. ودي الطريقة التانية لتقشير البرتقال. اعملي الطريقة السهلة بالنسبة لك. وبعد ما بتشيلي الطبقة البيضة وبتتخلصي منها تماما، بنقسم البرتقال لنصفين. مهم جدا انك تشيلي الجزء الابيض اللي بيكون في النص، واي حتة بيضة لسه موجودة بشيلها عادي جدا. وبعد كده هنقطع البرتقانة لمكعبات، طبعا كبيرة او صغيرة براحتك، بس انا بصراحة بحبها تكون مكعبات صغيرة شوية. واي مية هينزلها وانت بتقطعيه ضيفيها على البرتقان عادي جدا. وبعد كده هنوزن كمية البرتقان بعد ما قشرناه علشان نعاير كمية السكر المظبوطة والمناسبة ليه. ما ينفعش تعايريه وهو لسه بقشره. الكمية اللي معايا كيلو 850 جرام، يعني 2 كيلو الا 150 جرام. وكنت وزنه بشر البرتقال اللي سلقناه في الأول كان حوالي 150 أو 120 جرام،
يبقى المقدار كله 2 كيلو. طيب هنضيف سكر قد ايه؟ لكل كيلو برتقان صافي هنحط له 400 جرام من السكر، يعني كوبايتين من السكر. وزن كل كوباية 200 جرام. يبقى هنحط لل2 كيلو 800 جرام سكر، يعني 4 كوبايات. وده بيكون مقدار مظبوط جدا. وتقدري تزودي في كمية السكر عن كده لو بتحبيها مسكرة قوي، يعني معاكي من 400 ل 500 جرام للكيلو. انا بحس ان اكتر من كده هتكون جزعة قوي ويكون سكرها عالي جدا. ولو بتعملي المربى بالبرتقال البلدي فهتزودي السكر عن كده شوية، لانه بيكون حادق شوية او فيه نسبة ملوحة. فهتحطي للكيلو من 500 ل 600 جرام سكر. المفروض ان انواع المربى كلها بتحتاج لوقت طويل على ما بتتشرب السكر وتنزل المية اللي فيها، لان المية دي هي اللي بنسوي فيها المربى. في ناس بتقعدها 4 ساعات 6 ساعات او مثلا طول الليل. لا طبعا، انا هوفر عليك وقت كبير جدا في خطوة واحدة هقولك عليها. اقعدي قلبي فيها شوية كده حوالي 5 دقايق او 10 دقايق لحد ما تلاقيها بدأت تنزل ميتها بالشكل ده. والله بكل امانة انا سبتها حوالي ربع ساعة او تلت ساعة وكانت بالشكل ده. يعني التقليب فيها كتير هو اللي هيخليها تتشرب السكر وتنزل ميتها، مش محتاجين اكتر من كده. هاخدها على طول وبدون انتظار وهنفضيها في الحلة اللي هنسويها فيها. مش شرط حلة جرانيت، حلة ألمونيوم، حلة تيفال استانلس الموجودة عندك. هنشغل عليها النار. بعلي عليها النار في الأول، وأول ما تبدأ تغلي هنهديها خالص علشان ما تفرش منك أو تشيط من تحت. في الوقت ده هنضيف 4 عيدان أو 5 من القرنفل، ودي بتكون خطوة اختيارية. لو مش بتحبيه ما تضيفوهوش، ممكن تضيفي فانيليا لو انت حابة، بس ده هيكون في آخر التسوية. في الوقت ده هنضيف بشر البرتقال اللي كنا محضرينه في الأول، وده السر اللي هيخلي لون المربى مميز جدا جدا، بدون أي إضافات أو ألوان صناعية. حاجة كده طبيعية 100%. مش بس كده، ده بيخلي ريحة المربى كمان طعمها حاجة كده فوق الروعة. لو عايزة تقللي كميته شوية ده طبعا براحتك. وزي ما قلتلك لازم تسويها على نار تكون هادية علشان ما تفرش أو تشيط من تحت. واوعي تغطيها طول مدة التسوية، سيبيها مكشوفة وكل شوية قلبيها. ولو طلعت معاكي أي ريم أو رغاوة على الوش لازم طبعا تشيليه أو تتخلصي منه، لأنه بيأثر من عمر المربى وما تعيش معاكي وقت طويل أو تفسد منك بسرعة. وعلشان تعقد المربى معانا أو تربط يعني قوامها يتقل، بنضيف لها عصير ليمونة كبيرة، يعني حوالي 5 معالق كبار. وكمان بنضيف لها ربع معلقة صغيرة من ملح الليمون، وده كمادة حافظة للمربى وبيخلي لونها ولمعتها مميزين جدا. ولو مش متوفر ملح الليمون ممكن تكتفي بعصير الليمون بس. وما ينفعش تضيفي عصير الليمون أو ملح الليمون في الأول أو في أول التسوية علشان ما تسكرش منك. احنا بنضيفه أو الوقت المظبوط اللي بنضيفهم فيه بعد حوالي 30 أو 35 دقيقة. يعني تحس ان القوام بتاعها كده اتغير وقل حجمها، يعني بالبلدي كده بنقول الكمية قصرت او قلت. في الوقت ده كان قوامها ربط وتقل ممكن تطفي عليها النار لو انت عايزاها قطع. لكن لو انت عايزاها زي كده بقوام ناعم وكريمي هتضربيها في الخلاط او الكبة بالشكل ده. شرط اساسي انك لو ضربتيها في الخلاط او الكبة لازم ترديها على النار مرة تانية، يعني تغلي حوالي دقيقتين او 3 دقايق لحد كده ما تبقبق معاكي، لان احتمال يكون الخلاط او الكبة فيها نقطة مية او اي نسبة بلل بسيطة، دي ممكن تحمض المربى او تفسدها بسرعة. وبتعرفي انها وصلت لعرق او قوام مظبوط بنختبرها. بناخد شوية على المعلقة او الاسباتيولا وبنعمل خط بصباعي كده. لو ما رجعوش على بعض تكون استوت، ولو رجعوا على بعض سيبيها دقيقة او دقيقتين مع التقليب المستمر. وده شكلها ما شاء الله كانت جاهزة معانا نطفي عليها النار. مجهزين البرطمانات بتاعتنا، لازم تكون مغسولة كويس ومتنشفة في فوطة نظيفة كويس جدا. والافضل ان بعد ما بتغسليها وتنشفيها دخليها على فرن ساخن على درجة حرارة 200 لمدة 5 دقايق علشان تتعقم كويس جدا، خصوصا لو كنت هتخزن المربى بتاعتك لفترة طويلة. تعالوا بقى وانا بعبيها هقولك على شروط نجاحها او ازاي تخزنيها بطريقة صحيحة. اول حاجة تكون البرطمانات بتاعتك مغسولة ومتنشفة ومتعقمة كويس جدا. واوعي تغطيها وهي سخنة، سيبيها تبرد تماما وتوصل لدرجة حرارة المطبخ، وبعد كده اقفليها كويس جدا. وتكون المربى معقودة يعني واخدة عرق كويس وتسويتها كمان تكون مظبوطة. واوعي تحط فيها معلقة مبلولة او عليها نقطة مية هتحمض وهتبوظ منك. واوعي كمان تاخدي بالمعلقة وتقولي هدوقها وتحط فيها المعلقة مرة تانية،
الحركة دي هتفسد منك المربى او اي حاجة بتخزنيها عموما. نسيت اقولك انك قبل ما تضربيها في الخلاط او الكبة شيلي منها عيدان القرنفل اللي كنا ضايفينها لها، ولو مش حابة تضيفي لها اي منكهات خالص زي ما تحبي. عملناها بطريقة سهلة وبسيطة، والله احلى من الجاهزة مليون مرة. ما شاء الله على لونها وريحتها، شايفين كمان قوامها واللمعان اللي فيها، اللهم بارك، حاجة كده في منتهى الجمال. كفاية انك عاملاها من ايديك الحلوين، نظيفة وضامنة كل حاجة فيها بدون اي اضافات مضرة، لا مواد حافظة ولا الوان صناعية. عملناها كده طبيعية 100%، مش مكلفة خالص. جبت 3 كيلو برتقان ب15 جنيه، واخدت كمان كيلو الا ربع من السكر حوالي 10 او 12 جنيه، يعني تكلفتها ما يتعداش ال25 جنيه. عايزاك تجربيها وانا متأكدة انها تعجبك جدا جدا، وعمرك ما تفكري تشتريها تاني ابدا. ودي المية اللي كنا سالقين فيها بشر البرتقان، والله دي كنز في البيت. بتضيفي عليها عصير ليمون وشوية خل، وبتستخدميها لتلميع وتعقيم الاسطح او الرخامات، بتكون معطرة ممتازة جدا جدا. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناة. اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله.